شخص دخل بعلاقة عاطفية، دخل بأول علاقة وفشل، دخل بثاني علاقة وفشل، وبثالث علاقة وفشل. العامة 3 علاقات عاطفية جابوا أرض أرض. قال لك أنا بطلت حب وبطلت أعشق وبطلت النسوان كلها، خيو بدي أتجوز هيك. زلمة كان حبيب وبطل يصير حبيب. المهم اتزوج أول مرة، أوب شهرين طلق، رد رجع اتزوج تاني مرة طلق، انفصل. فأخذ قناعة أو أخذ قرار، صار عنده قناعة إنه يا أخي النسوان ما بيتعاشروا، يا أخي النسوان ما بينطاقوا. صار عنده مشكلة وقناعة كتير كبيرة بأي مرأة في العالم، فصار عنده عداء للمرأة. فوين المشكلة اليوم؟ بتفكيره لهذا الشخص، المشكلة مو بالمرأة، مو بالمرأة، المشكلة بعقله، بفكره. هو شكل هيدي القناعة إنه المرأة لا تعاشر، ما بتتعاشر، والمرأة هي عبارة عن سم زعاف. أخي ما تقربوني علي، أنا من بعيد لبعيد، بس إنه أنا بحب من بعيد لبعيد مع المرأة، بس ما بتزوج. عرفت شلون؟ إنه أنا ما بعمل بيت، ولا مستعد أعمل مسؤولية، ولا مستعد أعيش معها تحت سقف واحد ولا شهر. فهو شكل قناعته وصار عنده هالحامل الفكري إنه سيدات العالم أو نساء العالم ما بيتعاشروا، بس لشغلات تانية. فالمشكلة بالعقل، بالفكر، هو مشكلته هو يعني. وصلت؟ شفناكم بخير.